هاي جايز. ليش الاحمر باين كثير فاتح عندي بالكاميرا؟ حاطه شي فلتر؟ لا انت جمالك طبيعي هيك. كريسمس ريز. اوكي، اليوم نحن حنحكي عن توبيك اللي هي animals. انا كثير بحب الحيوانات. واضح. ماي فريندز كلهم حيوانات. لا مش هيك قصدي. بس انت بتقول واضح، فانا انا في عندي حيوانات اللي هن تورتلز يعني السلاحف، باترفلايز حشرات، هن animals، ودودة والضفدع. انا هول الحيوانات بيعملوا لي اول شيء السلحفة انه خلينا نعطيك هالاخر عشان هي الاكثر شيء شو بيقولوا في ناس بتحبها في ناس الباترفلاي كنت حبه من زمان، بعدين بس اكتشفت اول شيء انا كثير بكره الدودة، اوكي، فبس اكتشفت انه الباترفلاي كان بحياتها دودة، يعني هي هلا كانها دودة عم بتطير، فكثير بيستفزني الموضوع. You are judging her based on her past. ايه بس انه ما حاولت افكر رأيي لانه ما حدا بيتغير. اللي كانت دودة بقلبها حتضلها دودة بقلبها بس كل في عمرها. ناس بتتعلم. ما في حدا بيتعلم، سبيشال الحيوانات اكيد ما بيتعلم. anyways الضفدعة هي حيوان انا شايفته ما له عازة بالحياة، اللي one benefit للضفدع. شو العكس؟ في صار حيوان برمائي وحيد. انا قصة الحفلات كمان. هلا بالموضوع انا كثير بكره الضفدع، كثير عليك بكره. هي لزجة. تفاهة اول شيء تفاهة كثير. اوكي نحن نتخطى الضفدع. السلحفة this creature بيعمل لي ازمة انه ليش؟ انه هي هيك فوق وبتمشي على البطيء، انه فوق منك شكلك بشع كمان بدك تمشي على البطيء، انه something you need to do something. بس ما بتفيدنا بشيء، ما فينا ناكلها، ما فينا ما بتفيد. هودي بافريقيا بلدكم. اوكي انا خلص انا التورتل بعتبرها حيوان كثير مستفز. انا قصدي هي ماشيه لحالها، اوكي، تمشي على مهلها، تاكل لك مرقه شجره بالنهار، بتعيش باكل خاص 150 وانا بحب سنه. الخاص. في كثير خس لك ولا ما تخاف. حيوان تاني بكرهه السنيل. شو السنيل؟ الزيقه. بالزيقة. يا الله هي الحيوان. وبكره انه في ناس بيحطوا النيوسن تاعون على وجههم. اوكي هلا كفي رايك بالتورتلز. انه يعني حيوان مسالم، ما بيأذينا، اوكي ما بيفيدنا بس ما بيأذينا. ليش بدي اكرهه؟ على شو بدي ابني كرهه له؟ شكله بشع. لا شكله لايك اولد بيبل. اكزاكتلي. السحلية بكرهها. اوف شو بكره الحيوان. اي الشموسه؟ نحن متعيط لها سارة عنا بالضيعة. لا مين بعيط لها؟ كل الناس بعتوا لها سارة لهيدي السحلية. مرة ستي كنت قاعدة انا وياها برا